السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا وصلنا للتمرين الثاني في التقويم ديالنا. خدمنا التمرين الأول كان كيهضر على الجذور المربعة. دابا النشر والتعميم والمتطابقات العامة. إذا عطينا هي 2x زائد 3 عامل 5x ناقص 4. إذا هذه بغينا ننشرها. إذا كنطبقو القاعدة الثانية ديال النشر. إذا هذه كتساوي 2x في 5x. إذا تساوي 2x مضروبة في 5x. هنا 2x مضروبة في ناقص 4. 2x مضروبة في ناقص 4. إذا هي ناقص 2x مضروبة في 4. دائما زائد في ناقص فهي ناقص. زائد 3 مضروبة في 5x زائد 3 مضروبة في ناقص 4. دائما حاولوا ما أمكن دائما هكا بقى تخدموا. دائما أي عدد عنده إشارة ديالو لصقوا له الإشارة ديالو. مبقاش تقول لي لا عندي ناقص هنا كندير ناقص عندي زائد هنا. لا، بحال دابا هنا 2x في 5x. هنا 2x في اش؟ في ناقص 4. 2x في ناقص 4 هي زائد في ناقص كتعطيني ناقص وكندير 2x فاش في 4. هنا عاوتاني زائد 3 في 5 زائد 3 في ناقص 4. وكنجي كنحسب 2 في 5 10 x في x أس 2 ناقص 2 في 4 فهي 8 تبقى ليا x زائد 3 في 5 فهي 15 كتبقى ليا x 3 في ناقص 4 فهي ناقص 12. كنجي كنحسب. إذا 10 x أس 2 ناقص 8 x زائد 15 x فهي عندي نفس العدد x. إذا كنجي كنحسب ناقص 8 زائد 15. ناقص 8 زائد 15 فهي 15 ناقص 8 فهي زائد 7. تبقى ليا x ناقص 12. ب كانت هي ناقص 3 عامل 2x ناقص 7y. إذا هذه باينة. إذا تساوي ناقص 3 مضروبة في 2x. هنا ناقص 3 مضروبة في ناقص 7y. إذا تساوي ناقص 3 في 2 فهي ناقص 6 كتبقى ليا x ناقص 3 في ناقص 7 فهي زائد 21 y. إذا سي هي كانت جذر 2 زائد x لكل أس 2. إذا فهذه نطبق المتطابقة العامة الأولى اللي غتعطيني جذر 2 أس 2 زائد 2 مضروبة في جذر 2 في x زائد x أس 2. إذا تساوي جذر 2 أس 2 فهي 2. هادي ما عندي ما نحسب فيها كتبقى هي 2 جذر 2 x زائد x أس 2. إذا هاد الكتابة صحيحة ولكن دائما كنقول لكم من الأحسن أننا نسبقو اللي عندهم الأس الكبير. كنسبقو المجاهيل والمجاهيل اللي عندهم أس كبير. بحال دابا نسبقو هنا x أس 2 زائد هادي 2 جذر 2 x زائد 2. إذا دائما بقا تولفو الكتابة بحال هكا. دابا غنمشيو للتعميل. إذا الشطر الأول كان هو أنشر. دابا غادي نمشيو للتعميل. بالنسبة للتعميل يعني المثال الأول كان يعني عطيته لكم على أساس أنكم إلا فكرتوا غادي تطبقوا فيه المتطابقة العامة الثانية. أما المثال الثاني فغادي تشوفوا يعني العامل المشترك. إذا عامل ما يلي: 4 x أس 2 ناقص 4 x
زائد واحد. إذا دائما ملي تشوف شي عملية فيها إكس أس اثنان وقالك عامل، أول حاجة غادي تفكر فيها غتفكر في المتطابقة الهامة. إذا ملي كاين هنا ناقص غادي نفكر في أ ناقص بي أس اثنان اللي كتساوي أ أس اثنان ناقص جوج أ بي زائد بي أس اثنان. إذا إلا لاحظتي معايا هنا، إذا فهادي بالنسبة لزائد واحد فممكن نكتبها على أساس زائد واحد، فممكن نكتبها على أساس زائد واحد أس اثنان. هنا ناقص، واش ممكن نكتب جوج في أ في بي؟ لاحظ معايا إلا كنت درت هنا ربعة نحولها لجوج في جوج إكس مضروبة في واحد. نكتبها كبيرة تعطيني ربعة، فهي جوج في جوج إكس مضروبة في واحد. هنا ربعة إكس أس اثنان غنحاول نكتبها على أساس أ أس اثنان. لاحظ معايا هنا ديك ربعة فهي جوج أس اثنان، وغتبقى ليا إكس أس اثنان. وشنو قرينا في القوى؟ قرينا في القوى أ أس إن في بي أس إن فهي أ بي لكل أس إن. إذا هنا جوج أس جوج في إكس أس جوج عندهم نفس الأس. إذا شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي لي جوج مضروبة في إكس لكل أس جوج ناقص جوج في اش؟ في أ اللي هي هاد جوج إكس مضروبة في واحد زائد واحد أس اثنان. إذا لاحظت معايا إلا كانت هذه هي أ فهي أ أس اثنان ناقص جوج مضروبة. إلا كانت أ فهذه غادي تكون هي أ، واحد غادي يكون بي. إذا أ أس اثنان ناقص جوج في أ في بي زائد بي أس اثنان. إذا غتساوي أ ناقص بي أس اثنان اللي هي جوج إكس، أ هي جوج إكس ناقص بي اللي هي واحد لكل أس اثنان. إذا حنا عملناها. إذا كنحفظو القواعد وكنحاولو ما أمكن أننا نطبقوهم. ممكن نلقاو شي حوايج اللي خصنا نفكوهم، ممكن شي حوايج اللي خصنا نجمعوهم. المهم على حسب داكشي بالكثرة ديال التمارين غتولفو داكشي. بقات لي هادي ستة إكس ناقص تلاتة عامل جوج زائد خمسة إكس زائد جوج زائد خمسة إكس لكل أس اثنان. إذا هادي بغينا نعملوها، أول حاجة خصنا نلاحظو. لاحظ معايا هنا ستة إكس ناقص تلاتة جوج إكس زائد خمسة، كاين هنا جوج إكس زائد جوج زائد خمسة إكس. إذا عندي هادي كتشبه لهادي. شنو كنعرف بأنه مثلا عدد أس اثنان فهو عدد مضروبة في عدد. إذا هنا غادي نجي غنفكك شوية باش تبان لكم. إذا هادي تساوي ستة إكس ناقص تلاتة عامل جوج زائد خمسة إكس زائد غادي نحولها لاش لجوج زائد خمسة إكس عامل جوج زائد خمسة إكس. إذا هادي فهي هادي أس اثنان تساوي. لاحظ معايا هنا عندي جوج زائد خمسة إكس وعندي كذلك هنا جوج زائد خمسة إكس. إذا غنجي وغنعمل بها تبقى لي جوج زائد خمسة إكس. شنو بقى لي هنا؟ بقات لي ستة إكس ناقص تلاتة. شنو عندي هنا؟ زائد شنو بقى لي عاوتاني؟ إذا إلا عملت بهادي تمشي هادي وتمشي هادي غتبقى لي ستة إكس ناقص تلاتة زائد هادي جوج زائد خمسة إكس. إذا تساوي
جوج زائد خمسة إكس حامل اش. غنحسب دابا، بقالي غير الحساب. ستة إكس زائد خمسة إكس فهي حداش إكس، ناقص تلاتة زائد جوج فهي ناقص واحد. إذا التعميل ديالها هو هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هذا تقويم داكشي اللي قرينا. حاولوا ما امكن تعاودوا تقراو الدروس ديالكم وخدموا ما امكن، يعني خدموا بكثرة التمارين ديالكم باش تلقوا يديكم. الفيديو المجي ان شاء الله غادي نكملوا هاد التقويم. بقالنا تمرين واحد في القوى. السلام عليكم.